السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم سناء من بني ملال. جيت نشارك معكم ال commande ديالي اللي وصلتني اليوم، فرحانة بها صراحة، واحد الفرحة لا يوصف. ما شاء الله البنات، ما شاء الله على الشركة ديالنا. تنشكر فوزيه تربوي على هذه الشركة اللي دارت لينا فرصة من دارنا، من التليفون ديالنا وصلنا هذا الخير والبركة، تبارك الله ما شاء الله. انتم البنات، اول حاجة ال cadeau اللي تيحمق، غزال ما شاء الله، غزال. زليفات ديال les salades غزالين وكبارين البنات، شوفوا. وها هي الكبيرة، كبيرة ما شاء الله، شوفوها البنات، كبيرة وغزاله ما شاء الله. وها هما المنتوجات ديالي، العديد من الكادوات البنات خديتهم في ال commande هادي ما شاء الله. غير اللي ما بغاش تخدم في هاد الشركة. الا لاحظتوا البنات، درت 6 ديال الصابون البلدي وعطاتني الشركة كيس ديال الحمام، ودرت 3 ديال المرطب اليدين ورجلين لي غزال وعطاتني الرابع بالمجان، ودرت les gels douche 2 وعطاتني الثالث بالمجان، وعطاتني هاد الحليب مرطب للجسم. درت ال commande ديال 500 درهم وعطاتني هاد الحليب مرطب للجسم، هذا انا كومونديتو، هذا البنات غزال. واخر حاجة البنات، ال commission ديالي اللي فرحاتني ما شاء الله، واخا قليله ولكن تبارك الله هادشي كامل راه خديته بالمجان. ال cadeau خلاص راه بالمجان. عديد من المنتوجات، هذا معاهم، هذا معاهم، هذا معاهم، الكيس ديال الحمام. يعني البنات هادو خديتهم فابور، لا من ناحية خدمتي على التسجيلات او لا ما خدمتيش، هادو كتعطيهم لك الشركة فابور ملي كتخدمي عليهم. وهذا الخير كامل راه خديتو انايا بالمجان حيت خدمت على التسجيلات. وبقى ليا هاد 88 درهم اللي بقات ليا، تبارك الله ما شاء الله البنات. غير اللي ما بغاتش تخدم، يلا البنات تحركوا ترزقوا، في الحركة بركة. يلا اللهم يسر.